مرحبا، معكم معتز وجاكي. اليوم رح نعرض الحلقة الثانية من برنامجنا المميز ارتقي فالقاع مزدحم. الحلقة الثانية حتكون بعنوان جدا مميز وجدا شيق: العادات اليومية للأشخاص الناجحين. هيدي العادات خلت هيدي الأشخاص الناجحين تتميز ويحققوا مكاسب مادية ومكاسب معنوية، تخليهم يتطوروا وتخليهم يتميزوا بحياتهم المهنية والشخصية وعلاقاتهم ومناصبهم وطريقة تواصلهم بين الناس. ما حنطول عليكم، خلينا نروح دغري ونشوف هيدي العادات ونتعرف على أسرار الناجحين وعاداتهم اليومية. أول عادة من عادات الأشخاص الناجحين هي الاستيقاظ مبكرا والتفاؤل إنه اليوم حيكون يوم مميز وكثير الإنجازات. إذا بتبحث وبتدور عن عادات الأشخاص الناجحين اليومية بتلاقي أول عادة من عاداتهم هي الاستيقاظ مبكرا. ومبكرا يعني عم نحكي بين الساعة 4 الصبح والساعة 6 الصبح، لأنه الجسد بيكون ارتاح، أخذ قسط كافي من الراحة، العقل مرتاح ونقي، قادر ياخد قرارات صحيحة، قادر يفكر بأفكار إيجابية وأفكار إبداعية. وهيدا الأشخاص بتستفاد من وقتها بشكل فعال لأنه أخذوا نهار من أول. إذا بناخد مثال الموظفين، شخص متأخر بالفيقة بكير لأنه متأخر بالسهرة لينام، بتلاقيه فايق بسرعة، بده يلبس بسرعة وياكل بسرعة ويسوق بسرعة ويتخانق مع الناس على الطريق ويوصل على شغله متأخر، يتخانق مع مديره، لا يشرب القهوة، لا يرتاح، لا يقرأ المجلة، لا يفتح الإيميل تبعه، بتكون راح نص نهار وقصة ما عمل شيء. وبالإجمال هيدي الناس بتكون لما بتكون بهيدي الحالة بتكون عصبية وبتكون مزاجها سيء وبتكون كتير متشائمة. وما تقلي هيدي النماذج منها موجودة بحياتنا وموجودة بنسبة كبيرة كمان. أما بالمقابل الشخص اللي صاحي بكير مرتاح، فطر على رواق، لبس على رواق، طلع على الدوام على رواق، وصل قبل دوامه تقريبا شي نص ساعة، ارتاح، أخذ قهوته، فتح إيميله، رتب أولوياته وبلش نهاره بإيجابية وتفاؤل. بالإجمال هيدا الشخص دائما بتلاقيه مبتسم، إيجابي ومتفائل عن غير زمايله. كمان هيدا نموذج موجود بحياتنا بس قلال كتير الموجودين بهيدي الصفة. تاني عادة من عادات الأشخاص الناجحين اليومية هي وضع الأهداف اليومية. بعد ما صحينا بكير، نصيحة: بعد عن كل الأخبار المزعجة، إن كانت بمجلات، إن كانت بصحف، إن كانت بمواقع التواصل الاجتماعي، بالراديو، على الطريق، بمحيطك بالعمل، وبلش حط أهدافك اليومية. أعمال مثل تو-دو ليست صغيرة تكتب فيها كل مهامك وبلش بالأولويات. طبعا أنت لتنجز أكتر لازم تكون منظم أكتر. كل ما خططت ليومك كل ما استفدت منه بشكل أكبر وبشكل مميز وبشكل راقي. كل شخص منا عنده مهام، إن كان بعمله، بجامعته، بالبيئة اللي هو عايش فيها، كل إنسان منا عنده مهام. قد ما بتقدر فوض الصلاحيات، كل منك قادر تعطي مهام لأشخاص حواليك ينجزوها وإنت تهتم بمهام أكبر وأرقى وبجودة أعلى، ففوض الصلاحيات وما تتأخر بهذا الموضوع. إذا منروح شوي على البيئة المهنية، بتلاقي بعض الناس بتفكر كل ما كان عندهم وراء على مكتبهم، كل ما كان أرجى زميله إنه هو عم يشتغل بشكل كبير، كل ما أرجى صاحب العمل إنه هو مضغوط ومنه قادر يحك راسه، يعني هو إنسان مميز بالعمل والعمل منه قادر يتخلى عنه. ما تفكر صاحب العمل إنه إذا شاف عندك وراء وشافك مضغوط وشافك مشغول إنه يعني أنت حققت عنده مرتبة أعلى. صاحب العمل ذكي، صاحب العمل فهمان، صاحب العمل مطلع على كثير من هيدي المواضيع. هو بيعرف إنه أنت ما عندك شغل، هو بيعرف إنه عندك وقت قادر تستفاد منه، وهو بيعرف إنه أنت already مخلص شغلك. ومنه عيب إنه يطلع عندك وقت فراغ تطور فيه مهارة تخص العمل، تقرأ فيه وتزيد من ثقافتك، تنجز مهام مستقبلية قادر تنجزها بهيدا الوقت. أنت بتكون على المسار الصحيح، أنت بتكون تتبع المدرسة العالمية الجديدة الاحترافية بعالم تطوير الأعمال والممارسات الصحية بعالم الإدارة. العادة الثالثة من العادات اليومية للأشخاص الناجحين هي القراءة والتعلم المستمر. من لا يتقدم يتقادم. احفظوا هالنصيحة كتير منيح. خلي عندك 30 دقيقة كل يوم جزء من وقتك للقراءة. خليه ورد يومي، يعني ما بتقدر تنام قبل ما تقرأ، قبل ما تعمل هيدا الورد. اقرأ بمجال تخصصك وتعمق فيه أكتر. اطلع على أفضل الممارسات بمجال تخصصك. ما تخلي حدا يسبقك، خليك مميز ضمن محيطك، ضمن زملائك،
خليك صاحب المعلومة الأولى بمحيطك رح تتميز بسبب هيدا الموضوع. خلي الكتاب رفيقك بالمكتب، بالبيت، بالسيارة، بالطيارة، بالإجازات، بأي وقت قادر فيه تقرأ اقرأ. طور مهارة تانية بحياتك. إذا أنت ضعيف باللغة الإنجليزية طور مهارة اللغة الإنجليزية عندك. إذا أنت ضعيف ببرامج الكمبيوتر طور برامج الكمبيوتر عندك. خصص جزء من دخلك وسميه الميزانية التطويرية، إن كان بشراء كتب، حضور دورات، مؤتمرات، ندوات، مراجع، تعلم عن بعد. خلي ثقافتك التعلم المستمر. المواقع التعليمية المجانية صارت متاحة للجميع، ما بقى عندك مجال انك تتحجج وانك تهرب من الواقع. تميز وخليك السباق ورح تشوف كيف رح تتغير حياتك. العادة الرابعة من العادات اليومية للأشخاص الناجحين هي تنمية الهوايات الشخصية. إذا أنت بتروح بتبحث بحياة الأشخاص الناجحين بتلاقي إنه كل واحد فيهم عنده هواية معينة بيحرص على ممارستها كل يوم وعلى تنميتها وتطويرها. يعني بتلاقي أستاذ جامعي ممكن يمتهن التصوير، طبيب أسنان ممكن يمتهن التدريب الرياضي، معلمة مدرسة بتحب الغناء. إذا أنت بتحب التصوير، بتحب الغناء، بتحب الكتابة، بتحب الرسم، بتحب الطبخ، ما تبخل على حالك إنك تنمي هيدي الهواية وتطورها وتزيد من معارفك فيها، لأنه رح تعود لك بالنفع بالمستقبل. كثير من الأشخاص هواياتهم صارت مصدر دخل لهم وصارت مشاريع تجارية. الهوايات كنز ما حدا بيعرف فيه إلا اللي بيمارسه، إلا اللي بيتقنه وبينميه. العادة الخامسة والأخيرة من العادات اليومية للأشخاص الناجحين هي الصحة الجسدية والنفسية. جسدك له حق عليك، وصحتك هي رسمالك واستمرارية وجودك لتحقق إنجازاتك. أنت مدعو لممارسة الرياضة كل يوم بأي شكل من الأشكال، مشي، ركض، سباحة، أي نوع من الألعاب الرياضية أنت بتلاقيها مناسبة لك بالكيفية والكمية والنوعية اللي أنت بتلاقيها مناسبة لك. ما تفكر بحدا، ارضي أنت نفسك. إذا أنت راضي عن صحتك فاتركها مثل ما هي، منك راضي غير لترضي نفسك أنت بشكل خاص. ما تسمع للناس، الناس ما بيعجب شيء. خليك أنت بس اللي تهتم بحالك بشخصيتك. وزنك مش عاجبك غيره، في شيء مشاكل عندك غيرها. الرضيان عن نفسك ما تغير شيء، لأنه الناس بدها ترسم لك شكل معين وتحطك فيه ويمكن هذا الشكل ما يناسبك. وياما ناس دمروا حياتهم ودمروا شخصيتهم من وراء بعض الآراء السلبية اللي هي ما كانت بمحلها، واللي كانت الناس اللي عم تعطي هيدي الآراء ما عم تقدر ظروف الأشخاص اللي قبالها. لذلك الصحة النفسية كتير مهمة عندك، لأنه كل ما كانت الصحة النفسية عندك عالية كل ما كنت بطاقة إيجابية أعلى، كل ما كنت صاحب حيوية، صاحب نشاط، صاحب استمرارية. بدعيك لتمارس جلسات التأمل وجلسات اليوغا. أي شيء بيحسن من صحتك النفسية ضمن المباح ما تبخل على نفسك إنك تمارسه وتحسن من نفسيتك. هيدي رسمالك صحتك وجسدك لتكمل الإنجاز، لتضلك ضمن المميزين بهيدا المجال. بنهاية الحلقة بدي أقول كل ما أنت كنت قادر تكسب عادة إيجابية وتخسر عادة سلبية بتكون أنت الكسبان، لأنه حياتك رح تتحسن، شخصيتك رح ترتقي، رح تتميز ضمن محيطك، ورح تعيش بسعادة أكبر. اليوم تعلمنا 5 عادات إيجابية، استبدلها فورا ب5 عادات سلبية عندك. بشوفكم الأسبوع الجاي بحلقة جديدة وموضوع جديد. انتظروني في أمان الله.